السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا بدخول سي ام بانك للحلبه وقال ان اخيرا كسبت سيث رولينز وهنتهي خلاص من سيث رولينز، وخليني اركز في المستقبل. والمستقبل بالنسبه لي هو الرويال رامبل. هدخل الرويال رامبل واحاول اكسب. وذكر في كلامه وركز في كلامه على جون سينا، فتفتكروا ممكن نشوف جون سينا ضد سي ام بانك السنه دي؟ طبعا في يعني طريقه اعتزال جون سينا ممكن اعتقد ده يمكن يحصل، لان اصلا ناس كتير بتطالب بماتش زي ده. المهم نشوف سيث رولينز بيدخل للحلبه وبيقول ان انا قلت لك يا بانك قبل كده ان حتى لو كسبت او خسرت قدامك هتلاقيني موجود كل اسبوع في عرض الرو، وده اللي انا موجود هنا بعمله النهارده. واعلن سيث رولينز انه هو كمان هينضم للرويال رامبل، وقال اني هدخل وافوز بالرامبل دي. ومش بس كده، انا هحاول ابوظ طريقك يا سي ام بانك لراس المنيا، وهخليك هخليك تطلع من الرويال رامبل، وهخليك تطلع لراس المنيا بدون اي حاجه. فنشوف دخول درو ماكنتاير، وقال ان انتوا الاثنين تافهين ومهتمين بحاجات تافهه، ورومان رينز بيفكر بذكاء وعايز يوصل للقب تاني، فانا مش هخليه يعمل كده، وهدخل رويال رامبل واحاول اكسب اللقب قبل ما هو يكسبه. شفنا سي ام بانك جاب اخره وزهق منهم الاثنين، قال لهم يلا اللي عايز يضربني دلوقتي يجي، وانا جاهز مستعد لكم انتوا الاثنين دلوقتي. فسيث رولينز وافق، لكن درو ماكنتاير ما وافقش وسابهم وقال لهم انا اشوفكم في رويال رامبل. بدايه قويه جدا وجامده للعرض بصراحه. الرويال رامبل دي متحمس لها جدا السنه دي، لان احنا لحد دلوقتي عارفين ان جون سينا، درو ماكنتاير، سي ام بانك، سيث رولينز، جاي اوسو، كل دول مشاركين فيها. فيعني لحد دلوقتي الاسماء اللي مشاركه في الرويال رامبل بصراحه ممتازه ومتحمس جدا ليها، واكيد هنشوفهم هم الثلاثه بانك ودرو وسيث رولينز، اكيد هنشوفهم بيخلصوا حقهم من بعض في الرويال رامبل. واللي عاجبني في طريقنا لراس المنيا السنه دي بالذات ان احنا مش عارفين ايه اللي هيبقى موجود في راس المنيا، يعني محدش متوقع او عارف ايه الماتشات اللي هتكون في راس المنيا الجايه. مش عارفين كودي مع رومان، ولا سي ام بانك مع سينا، ولا سيس مع درو، ولا مش حدش عارف اي حاجه عن راس المنيا الجايه. وده اللي قالوه فعلا، يعني الاخبار اللي طلعت الفتره اللي فاتت ان يعني ماتشات راس المنيا لحد دلوقتي ما اتكتبتش اصلا في دبليو نفسها، وحتى لو في كلام سري جدا ومحدش عارف، او الكلام ده ما بيخرجش لبره. فعجبني جدا ان احنا داخلين على راس المنيا ومش عارفين ايه الماتشات اللي هتكون فيها، وده جزء من الغموض. وانا بحب بصراحه حاجه زي كده، ان احنا ما يبقاش داخلين على راس المنيا وكل حاجه محروقه اصلا قبل ما ندخل لراس المنيا. بعد كده نروح لماتش ما بين شاد جيبل ضد شخص مجهول، وطلع فعلا الشخص المجهول هو بنتا زي ما احنا توقعنا بالظبط. دخل بنتا وعمل الديبيو بتاعه في الدبليو دبليو ولعب ماتش جامد مع تشاد جيبل، قدموا ماتش كويس جدا بصراحه. وشفنا في نهايه الماتش بنتا بيفوز على تشاد جيبل، وبعد الماتش ما خلص طلعت المذيعه عملت لقاء مع بنتا وقال ان ده بيتي الجديد، وانا عارف ان انتوا كلكم كنتوا مستنيين اللحظه دي وانا كمان كنت مستنيها، فده مش عهد نتفليكس الجديد بس، ده عهد بنتا الجديد. فمتحمس جدا لبنتا الفتره الجايه في الدبليو دبليو، اكيد هيقدم ماتشات كويسه جدا، وهنشوف هل هيعمل تحالفات في الروستر مع اشخاص معينه، سواء مثلا لوتشادور او هيكون فردي بشكل كبير فردي لوحده، وهنشوف مين الفتره الجايه هيكون في عداوه ضده. بعد كده نروح لخلف الكواليس. ليف مورجان جت للجاجمنت داي وبتقول لفين بالر انت بتقول لهم ايه؟ بالر قال لها لا انا كنت بقول لهم ان انت ازاي هترجعي لقب السيدات تاني ليكي قريب. فقلت له انا مش يهمني اصلا كل ده، انا اللي كان هممني ان انا اخد جزء من ريا ريبلي مش هتعرف تعوضه بعد كده، وانا نجحت فعلا في اللي انا كنت عايز اعمله ده. المهم نشوف دومينيك ميستيريو بيجي وبيقول ليف مورجان بعتذر لك، وجايب لها ورد وبيحاول يعتذر لها طبعا علشان حاول يرجع لريا ريبلي الاسبوع اللي فات. فليف مورجان قالت له ما تحاولش تعتذر، انا اصلا مش زعلانه منك، روح هات الشنطه بتاعتي من عربيتي. فطبعا مشيت ودومينيك فرحان جدا وبيقول لفين بالر شفت هي ما زعلتش ازاي؟ بالر قال انت لسه قدامك كتير تتعلمه، يعني انت مفكر ان هي يعني خلاص كده مش زعلانه منك؟ وده اعتقد باين عليها جدا، يعني هي مش بتقول بس كده لدومينيك ميستيريو ان انا مش زعلان منك، لكن هي في الاخر مش طايقاه واكيد هتعمل له مصيبه في الاخر. المهم نشوف في الاخر بالر بيقول ان احنا الليله دي هنحط حد او هحط حد ليه داميان بريست،
وبعد ما اعمل كده هنستعيد القاب التاج تيم بتاعتنا تاني من ذا وور ريدرز، علشان السبب الوحيد اللي احنا خسرنا الالقاب دي كان هو داميان بريست. دومينيك ميستيريو بيقول لي فين بالر انت محتاجني معاك في ماتش الليله دي، فبالر قال له لا خليك هنا احسن، شوف موضوعك مع ليف مورجان. بعد كده نروح لماتش ما بين شيماس ضد لودفيك كايزر، ولعبوا ماتش حلو جدا ما بينهم. شفنا في الاخر برو كيك من شيماس على لودفيك، وفي الاخر شيماس بيكسب الماتش. طبعا كان بيتفرج على الماتش برون بريكر من وسط الجماهير، فنزل شيماس بعد الماتش وقف قصاد برون بريكر، لكن شفنا برون بريكر بيزق شيماس والاثنين حاولوا يمسكوا في بعض، لكن الحكام او الحكم منعهم، وتحدد فعلا ماتش رسمي ما بينهم على لقب القارات في ساتردي نايت مين ايفنت اللي هتكون يوم 25 يناير. ففي عرض يوم 25/1 ساتردي نايت مين ايفنت، واعتقد اتمنى انه يكون افضل من ساتردي نايت المين ايفنت اللي فات، لان بصراحه العرض اللي فات ما عجبنيش خالص، فاتمنى الجاي ده يكون يعني على الاقل احسن من اللي فات. بعد كده نشوف خلف الكواليس المذيعه بتقول لسيس رولينز ان انت هتلاعب درو ماكنتاير الاسبوع الجاي والماتش خلاص اتحدد، فقال انا كنت عايز العبه اصلا النهارده لكن هو اللي رفض. المهم سيس رولينز فضل مكمل وماشي، فقابل سامي زين. سامي زين قال لسيس رولينز انا شفتك الاسبوع اللي فات وانا عارف ان انت بتمر باسبوع صعب، فلو محتاج تتكلم معايا انا موجود. سيس رولينز قال لسامي زين انا شفتك الاسبوع اللي فات برضو وانت بتساعد رومان رينز ان هو ياخد الاولى فالا تاني، وبعد كده ايه اللي يحصل؟ هتساعده ان هو يكسب الرويال رامبل وبعد كده يكسب اللقب؟ طب ما ايه رايك تساعد نفسك الاول يا سامي؟ طبعا الكلام ده اثر في سامي زين اكيد. هو بصراحه سيس رولينز عنده حق، يعني سامي زين اي نعم كويس مع البلاد لاين وكده، لكن في الاخر يعني استفاد ايه من الاخر؟ يعني هو سامي زين ما خدش حاجه. فاتمنى بصراحه سامي زين يعني يبقى ليه مكتوب له حاجه كويسه الفتره الجايه. بعد كده نشوف خلف الكواليس كارين كروس بيقول لي ذا ميز ان وايت 6 خلاص انتقلوا لسماك داون، فاوعى تكون انت ليك ايد في الموضوع ده. ذا ميز قال له لا انا ما اعرفش حاجه. المهم نشوف سامي زين جاي عايز يدخل لمكتب ادم بيرس، فكارين كروس وقفه وقال له انا شفت اللي انت او سمعت كلامك مع سيس رولينز وعارف ان انت عايز تبقى بطل عالم، لكن بالطريقه اللي انت ماشي بيها دي استحاله تبقى بطل عالم. وزاميز اتريق على سامي زين، فسامي زين قال لزاميز انت ماشي مع كارين كروس بقالك فتره ومحدش بيسال عنك انت اصلا يا ميز. فزاميز قال له انا بطل العالم مرتين لكن انت يا سامي ما كسبتش ولا مره بطوله عالم. سامي قال له انا كنت داخل اتكلم مع ادم بيرس عشان حاجه تانية، لكن دلوقتي انا هدخل اطلب منه ان انا العبك النهارده يا ميز في ماتش. شفنا طبعا زاميز بيقول لكارين كروس احنا قدامنا مشكله، قال له احنا انا مالي، وراح جاي سابوه ماشي. كارين كروس حاسس ان هو يعني بصراحه باللي بيعمله في زاميز ده فرحان في زاميز في جزء، وفي نفس الوقت يعني صعبان عليا زاميز باللي بيحصل فيه من كارين كروس، لانه هو يعني بيحتاجوا مصلحته فقط، لكن لما بيكون زاميز في مشكله بيسيبوه خالص ذا فاينل تيستمنت ويمشوا. بعد كده دخل جونتر ليه الحلبه وقال ان الناس كلها بتتكلم عن حاجات تافهه، اللي عايز يبقى زعيم القبيله وبيقول ان انا زعيم القبيله، واللي بيقول ان انا الافضل في العالم، لكن محدش مهتم بكل ده. الاهم هو كلهم بيحاولوا ياخدوا فرصة على اللقب بتاعي، وانا البطل دلوقتي في مستوى بعيد ومحدش قدي حاليا. فشفنا دخول جاي اوسو وقال انا سمعتك بتقول ان انت عايز حد يهتم باللقب بتاعك، فانا مهتم، وانا خلاص درو ماكنتاير ومشاكله ورا ظهري ومشاكل البلاد لاين دلوقتي برضو ورا ظهري، انا دلوقتي عايز فرصة على اللقب بتاعك في ساتردي نايت مين ايفنت. فشفنا جونتر بيقول لي جاي اوسو انا ابقى مغفل لو انا قلت ان انا هبقى بطل طول حياتي، لكن ابقى مغفل اكتر لو افتكرت ان انت اللي ممكن تاخد اللقب مني يا جاي. انا لعبتك قبل كده مرتين وفي المرتين كسبتك، فانت مش مجرد اكتر من يعني مصارع في تاج تيم، هو ده كل اللي انت تقدر عليه، مش في المستوى بتاعي، فانا ما عنديش مشكله العبك، لكن فكر بجد واختار اذا كنت عايز تلعبني تاني فعلا ولا لا، الاختيار ليك. وشفنا جونتر خارج من الحلبه، فجاي اوسو قال واتكلم، قال ان انت عندك حق في كل اللي انت قلته يا جونتر، انا بحترمك، لكن انا بصحى كل يوم وعايز اكسب احترامي، وانت هتكسب احترامي يا جونتر في ساتردي نايت لما اكسبك. اتحدد خلاص فعلا ماتش رسمي ما بين جاي اوسو ضد جونتر على لقب العالم للوزن الثقيل في ساتردي نايت مين ايفنت اللي هيكون يوم 25/1. تفتكروا رومان رينز هيقول ايه على جاي اوسو لما يعرف ان هو يعني داخل على بطولة عالم ورومان رينز لسه اصلا ما كسبش بطولة عالم؟
دي جزء. والجزء الثاني اللي عايز اتكلم فيه بتاع سامي زين، واللي قلت لكم ان سيث رولينز عنده حق في اللي قاله لسامي زين، لان سامي زين بصراحه هو الوحيد اللي مظلوم في البلاد لاين. احنا شفنا ان رومان رينز خد الاولى فاره وبقى هو زعيم القبيله تاني، وداخل على الرويال رامبل عشان يكسب بطوله عالم. جاي اوسو اليمه الثانيه برضه بينافس على بطوله عالم، لكن في الاخر سامي زين طلع من الموضوع ولا حاجه. يعني حتى هنقول جيمي اوسو انه من العيله فعلا بلاد، يعني من العيله دم، وفعلا الاثنين قرايب واخوات واولاد عم وكل ده تمام، فواقف معاهم. انما سامي مش قريبهم بجد، فطلع ايه برضو من الموضوع ده كله والقصه دي كلها. فعشان كده قلت لكم يعني سيث رولينز اللي قاله سامي زين صح بنسبه 100%. اتمنى بصراحه ان سامي زين الفتره الجايه يفوز بلقب عالم اخيرا. وعلى فكره سامي زين لو كسب بطل عالم او كسب بطوله عالم هيبقى يعني من اكبر المصارعين اللي كسبوا بطولات عالم يعني في التاريخ. هيعملوا له احتفاليه يعني قد مثلا كوفي كينغستون لما كسب بطوله العالم قبل كده، او بيج اي. فانا متخيل كده ان هيبقى حاجه كبيره جدا في الدبليو دبليو اي ساعتها. بعد كده نروح لماتش ما بين لايرا فالكيريا ضد داكوتا كاي لتحديد بطله القارات للسيدات، اللي هتكون اول بطله للقارات للسيدات في التاريخ. فنشوف ماتش جامد جدا ما بينهم. شفنا داكوتا كاي بتعمل الفينش للايرا فالكيريا، لكن ما لحقتش تثبتها علشان لايرا يعني اتزحلقت ووقعت من الحلبه. بعد كده نشوف في اخر الماتش لايرا فالكيريا بتعمل الفينش على داكوتا كاي وبتثبت، وبتفوز لايرا فالكيريا بالماتش وتبقى اول بطله للقارات للسيدات في التاريخ. طلع ادم بيرس ولبسها الحزام، وشفنا داكوتا كاي بترفع ايد لايرا في الاخر وبيسلموا الاثنين على بعض. لايرا فالكيريا بصراحه تستحق اللقب ده، وقلت لكم الاسبوع اللي فات ان هي اللي هتكسب وهي الاحق باللقب ده. متحمس اشوف لايرا فالكيريا هتعمل ايه بالبطوله دي. فهنشوف الفتره الجايه لايرا هتلاعب مين وهتبني عداوتها الاولى كبطله للقارات مع مين. بعد كده نروح لماتش ما بين ذا ميز ضد سامي زين، ونشوف ماتش كويس بينهم. في الاخر كسب سامي زين الماتش، وده اكيد يعني بيبيلد مومنتم للفتره الجايه بالنسبه لسامي زين. اتمنى ان هو يدخل الرويال رامبل بصراحه، يعني اكيد هتكون فرصه كويسه ليه ان هو يظهر وسط العمالقه الموجودين في الرويال رامبل السنه دي. بعد كده اعلنوا ان لوجان بول هيرجع لعرض الرو قريب، واعلنوا ان الرو الجاي هيكون موجود فيه طبعا ماتش سيث رولينز ضد درو ماكنتاير، وهيرجع نيو داي للعب تاني الاسبوع الجاي، وهيكون في عوده جي بي ال لعرض الرو. فالاسبوع الجاي جي بي ال هيرجع. بعد كده نشوف ريا ريبلي البطله الجديده دخلت للحلبه وقالت ان انا بقيت البطله تاني. فشفنا على طول دخول من نايا جاكس، قالت ان انا كنت بتكلم مع ادم بيرس عن نافذه الانتقالات لكن ما قدرتش، وجيت اقول لك واقول للكل ان انا هدخل الرويال رامبل وهكسب الرويال رامبل، وساعتها هلعب ضد البطل اللي على مزاجي وهاخد البطوله اللي انا عايزاها. فشفنا بيلي طبعا كانت قاعده بتتفرج من وسط الجمهور علشان طبعا دي المدينه بتاعتها. فنايا جاكس قالت لها انت بتعملي ايه هنا يا بيلي؟ قالت لها دي مدينتي. نايا جاكس قالت محدش هيقدر يوقفني ولا حتى بيلي. بيلي طبعا طلعت للحلبه وقالت لها اني اي نعم ده مش العرض بتاعي بس دي مدينتي، ولو عايزه تقولي حاجه قوليها لي في وشي. شفنا نايا جاكس بتزق بيلي وبعد كده بتضرب ريا ريبلي. فريا ريبلي وبيلي اتجمعوا الاثنين على نايا جاكس وضربوها وطلعوها بره الحلبه. اعتقد نايا جاكس طبعا لو كسبت الرويال رامبل عندها فرصه من الاثنين، يا اما تروح ورا تيفاني ستراتن يا اما ريا ريبلي. بس اللي احنا شفناه النهارده بيقول اقرب ان هي تروح لريا ريبلي، لان خلاص هي وتيفاني يعني شفناها الفتره اللي فاتت كتير جدا بيحاولوا ان هم يلمحوا الاثنين وحصل فعلا الكاشين. فاعتقد اللي حصل النهارده بياكد اكتر ان نايا جاكس ممكن تروح ورا ريا ريبلي الفتره الجايه. وطبعا بيلي مش عارفين لحد دلوقتي هتلعب. طبعا هي بيلي هتتحدى تيفاني ستراتن الاسبوع الجاي في عرض سماك داون، لكن اعتقد ان هي اكيد بنسبه 100% هتخسر ضد تيفاني. فمش عارفين برضو طريق بيلي لراس المانيا ايه. زي ما قلت راس المانيا السنه دي محدش عارف اي مصارع الطريق بتاعه هيكون موجود ازاي وهيبقى فيه ايه، لكن ده الجزء الافضل من الطريق ده ان احنا مش عارفين ايه اللي هيحصل، فبالتالي هتبقى مفاجآت بالنسبه لنا نستمتع بيها احسن. بعد كده نروح للمين ايفنت ماتش ستريت فايت ما بين فين بالر ضد داميان بريست. شفنا ماتش ممتاز ما بين الاثنين، عملوا كل حاجه في الماتش، وشفنا اثناء الماتش ان فين بالر طبعا داميان بريست شالوا ونزلوا على فين بالر كان خارج على النقاله، لكن داميان بريست ما سابهوش يخرج وكملوا الماتش الاثنين. شفنا اثناء الماتش دخول الجاجمنت داي وضربوا داميان بريست،
وخلوا فين بالر حطوه على دامين بريست عشان يثبته، لكن دامين بريست في الاخر فك التثبيت. ونشوف دخول ذا وور ريدرز ويضربوا الجاجمنت داي وكلهم يخرجوا وهم بيضربوا بعض. بعد كده نشوف في النهايه فوز داميان بريست بالماتش، وبكده خلاص اخيرا نهايه العداوه ما بينهم. اعتقد ان نتفليكس خلاص جابت اخرها من العداوه، احنا كمان زهقنا من العداوه دي بصراحه بقالها كتير جدا، فاخيرا دي نهايه العداوه بفوز داميان بريست. وانتهى عرض رو الليله دي اللي كان 2.5 ساعات بس، يعني مش 3 ساعات، وده اللي كانوا قايلينه قبل كده ان عرض الرو في نتفليكس هيكون على حسب العرض، يعني على حسب ما هم عايزين، 2.5 ساعات 3 2 2 ايا كان، هم على حسب العرض هيكون ايه. وده على فكره يعني جزء كويس وحاجه كويسه، لسبب ان احنا بنبقى عارفين واحنا بنتفرج على العرض مباشر، عارفين ان لسه قدامه مثلا نص ساعه ساعه، فعارفين ان ممكن يحصل حاجه ثانيه لسه، وممكن المفاجاه الكبيره اللي عاينينها للمين ايفنت لسه مش هتحصل دلوقتي. لكن لو دلوقتي احنا بنتفرج ومش عارفين هيخلص امتى، فما تعرفش الماتش اللي انت بتتفرج عليه ده هيكون اخر ماتش فعلا ولا لا، وما تعرفش هيبقى فيه حاجه قويه ولا لا. فدي جزء من الغموض اللي بيبقى يعني هيجي في العروض الجايه. فحبيت بصراحه الموضوع ده، ان فجاه قالوا خلاص ده العرض انتهى ومحدش كان متوقع كده، فادينا شفناه يعني. عرض رو الليله دي كان عرض جيد جدا، استمتعت بيه بصراحه. تقييمي ليه هو 8 من 10. طبعا التركيز الاكبر على بناء ساتردي نايت مين ايفنت ورويال رامبل، فهنشوف في سماك داون هيبنوا ماتشات ايه لساتردي نايت مين ايفنت. اتمنى تكون قويه بصراحه، لان زي ما قلت ساتردي نايت مين ايفنت اللي فات ما كانش عاجبني، فاتمنى الجاي يكون على الاقل افضل من اللي فات. وبس اتمنى تكتبوا لي تحت في التعليقات تقييماتكم للعرض من 1 ل 10، وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه لو مش مشتركين، وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.